قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شيطانة بتدخل جوه جسم قاضية وبتعاقب المجرمين، وده بسبب غلطة عملتها في العالم الآخر. فيا ترى تنفذ مهمتها ولا لأ؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع ليه وهي رايحة المكان الفاضي ده، وبتقرر ترسم الطقوس الخاصة بيها، وبتعمل دايرة للشيطان وبتوب حياتها لاستدعاء شيطان الموت اللي هو بايل هنا. والنجمة بتترسم وبيقرر يظهر لها بايل من هنا، وبتروح تمجد فيه ومستغرب ازاي شيطانة وضيعة زيها تستدعيه. بس بتكون هي فيناتو، وبتعرفوا ان في بشري بيأثر على جثة تيتا فلازم يموت، وعشان كده بيخلي بايمون مساعده يحضر علشان يعمل ده. فبنروح مع مون اللي بيكون بيطرد الشخص ده، ولما بيكون هيمسكه بيطعنه وبيموت بالفعل. ومن هنا بيكون بايمون هو اللي بيدخل في جسمه، واللي بيقرر يروح يتعين في فريق هان، وبيلاقي ان بيدافع عنها على طول، وبيقرر يعرف معلومات منه عن كنغ باتنيه، وبيكون بيضحك عليه علشان هو اللي خطط لكل ده، وشافه هو بيحذف لقطات الكاميرا اللي كنغ بتظهر فيها مقابل ان يعمل اللي يقوله عليه. فان بيروح يعرف كنغ باللي حصل، وبتقرر تاخد رقمه بما انه عاوز يقابلها، واللي بالفعل بتكون هي ماشيه وبيجي لها اصلا، وبيروح يعرف نفسه ليه وهي بتستغرب منه، ومش عارفين هتعرف انه شيطان زيها ولا لا. فبتروح تتقابل معاه، وبتعرفه انه مش هيعرف يعمل اي حاجه بالقضيه، وبيحاول يوقعها في الكلام في انها هي وهان بيحبوا بعض، وبيخليها تتضايق وعايزاه يعمل اللي عايزه ما عدا انه يهدد هان اصلا. وبيروح يعرف ليه باللي حصل وناويين يقتلوا هان بطريقه وحشيه جدا وبيفرحوا. فبنروح لمحاكمه كانغ على سون بكل الجرائم اللي عملها، بس هو عارف انه ندمان على كل حاجه، وبتقرر تحكم عليه ب2 سنين في السجن و4 تحت المراقبه، والكل بيتصدم من احكامها الغريبه دي اصلا. فبنروح لسون اللي بيروح يفتح الخزنه بتاعته دي، والمفاجاه في النقاط اللي معاه الخنجر ده اصلا، في حين ان كانغ بتلاقي جو بيتصرف بغرابه كتير، واللي بتفكر في انهم يقتلوه بقى، بس كانغ بتكون عايز تتاكد منه علشان هو كان واقف يتفرج عليها بس، وجاي مش بيقتل بسلاح خالص. وبتلاقي في ان ليه بتجيب سيره هان، وكانغ بتتضايق وعايزاها تبعد عن هان خالص، وبتخليها مستغربه كتير. فانا كانغ بتروح تحلل القضايا اللي حصلت، وبتفكر في انها ازاي تمسك جاي ده اصلا. فانا كونغ بيتكلم مع تاي وشايف انه لازم يسرع نفسه وبسرعه، وبيوروا له الفيديوهات اللي بتظهر فيها وانه يقربها منهم بما انها ساعدتهم في قضيه سون. فنروح مقابل كانغ بميجا اللي عايز تعرف منها ازاي تحمي كانغ علشان ازاي واحد فيهم هيموت، ومش عارفه ايه اللي هيحصل لو هي رجعت للجحيم من تاني، وبتكون بتزعق فيها كتير اصلا، وبتخلي الناس تتدخل عشان هي بتتعامل بشكل وحش مع كبار السن. وميجا اللي هو الملاك بيمثل قدامها في انه ست كبيره وبيمشي على طول، وده بيعصب كانغ. فجيم بيشوف التعليقات اللي على كانغ واللي كالعاده بتكون مش هماها، ومش عارفين في ان ازاي المراسل ده يكتب عنها وحش كده، وان جونجو عطى المال للاشخاص اللي صوروها ومش عاوزين يتجلوا اللي حصل ده، وانها تاخد شهر اجازه احسن، وبتفكر في ان ده يكون في صالحها، وبتفضل مستفزه ليه وبتمشي على طول. فبتروح تعرف جو سيو انها موقفه لمده شهر، وبتخلي الكل مصدوم وبتمشي على طول. بل بتروح تعرف يونغ وصام بده وعايزين انها ترتاح شويه، وبتفكر في انهم مع بعض عشان مرتبطين، بس بينكروا على طول وبيفضلوا يتخانقوا وبتمشي وبتسيبهم. فبتروح تفكر مع هان عن اللي جاي قتل كل الاشخاص ما عدا طفل عنده 10 سنين، وانه قطع كل جزء من الضحيه في حاجه، وان ده ممكن يكون ستان. وبتحكي قصته اللي سرق كنز الشيطان واكيد متخفي في جسم شخص حاليا، وان في طريقه عشان يعيش على طول، وهو محتاج اجزاء من جسم ناس طيبين وكليوم كمان، وعاوزه تعرف اذا كان جاي هو ستان ولا لا، وبيخلي هم مستغرب جدا وبتطمن على جرحه ده. فبايك وسوب بيروح يفكروا امتى كانت اتصابت علشان ما كانش في اي كاميرات مراقبه، واخر شخص اتصلت بيه كان من عيله جونغ، وبيفكروا في البحث اكتر. فبيجتمعوا وبيكونوا مفيش حد وصل لحاجه خالص، وهان بيكون متضايق من مون، بس بيروح يوري له فيديوهات لكانغ، وبياخد فونه وبيخليه يصرخ، بس بيضحك عليه انه لسه بيشتغل وكان عاوز يشوف هو يوصل لفين عشان يحمي كانغ. وهان بيهدده بالقتل وبيخلي مون يضحك كتير عليه، هو بيعرفه ان اللقطات معاه على فونه، بس بيخليه يفكر ازاي ياخدها منه بقى وبيمشي على طول. فبيروح الراجل ده اللي بيكون بيشرب جدا وبيحققوا في اهله اللي ماتوا من زمان، وانه كان مستني موت القاتل ده بس ما حصلش خالص، وبيتضايق عليهم وبيمشوا. فبيروح ياخدوا اخبار من الناس وبيلاقوا ان في اشخاص ماتت من القهر بسبب عدم معاقبه القاتل جاي، وبيروحوا لكل اهل الضحايا اللي ماتوا وان مفيش حد عنده امل في القبض عليه، وبيأثروا في كانغ اللي بتكون هتبكي وبتمشي تروح تشرب معاه على طول، وهو بيشكرها على اهتمامها بيه وبيأثر فيها، بس بيجيلها معلومات عن كيم اللي مات، وبتقرر تروح تقابل مون وكيم اللي بيديها معلومات وبيمشوا وهم مبهدلين كده. فبتشوفه بتتصدم،
فهنا بتاخد جو المكان ده وخايف عشان يقابل بايمون، وبيتصدم لما بيشوفه، وبيكون هيكلفه بعمل مهم وان بلاش يخونه ولا عايزاه يقتل هان، بس لازم الجثتيتا متأذاش وهان بس اللي يموت، وعشان كده بيفتكر بايل وهو بيعرفه ان يقتل اي شخص يقف قدامهم ويخلي هان يذنب ويموته ويقتل جثتيتا بما انه بيكرهها، وده لو عرف يأذيها وبيمشي وبيضحك. فاللي بتمشي وهي مبسوطة، وجو بيقف قدامها علشان بايمون في خلاف مع جثتيتا من زمان، وهي عايزة هان يموت عشان افسد جثتيتا بما انها قدوتها، وبيقرر يعرفها بس بتهدده في انه يروح للكنيسة وما فيش حد خاطر بحياته اصلا وبتخليه مرعوب. فبنروح لتاي اللي بيكون بيحاول ياخد البيت اللي في الحي من بنت ميونغ اللي رافضة تبيع البيت اصلا، بس بيخليها تروح لما بيعرفها في ان في جريمة حصلت في الحي وبتكون عايزاها تبيع البيت، وبتواجهها بانها مستنية يتشين الشبح يجي لها ازاي، ورافضة تمشي اصلا وبتتضايق عليها وبتمشي، ولما بتكون هتقع كان غير تلحقها. فبيطلعوا وبتكون ميونغ هي ام تشين اللي بتدخل اوضته وبتبكي كتير، وكان غير بتشوفه وبتكون بتهتم بيه وهي بتدير مطعم اصلا، بس فجأة بيجي لها خبر باللي حصل وبيكون مات، وبتبكي هي وبنتها جون، وبتكون مش مصدقه فكره خساره ابنها اصلا وبترفض اي حد، وكانت حزينه كتير في حياتها ومش مركزه خالص، وبتروح تترجى ان ابنها يرجع من تاني، وبتكون ميونغ عايزه تقابل قتل ابنها وبتبكي. فبيروحوا للمكان ده واللي هو بيته، وهو بيتأثر من الجرس وبيحكي لها حياته، وبتشوف وقت اللي حصل، ولما بتشوف اللي حصل بتتأثر وبتبكي ومش عارفة ازاي مش بيبكي، وبتعرفوا في ان عيلتهم وكيمش في الجحيم وفي الجنة وهي لاتيتا الجاي مش هو. فبتقرر تروح المقهى ده وجو قلقان عليها اصلا، بس بتروح لسون وهو سكران وبتفكر في انه شيطان وبتهدده، وبينكر انه مش شيطان بحياته المتدمرة دي. فاهم بيفتكر وقت ما كانت بتهتم بيه وخايفة على مشاعره ومبسوط، وبيقرر يبعت لمون بس بيجي فوق من كانغ، وده بيكون جو اللي بيقلد الصوت. بتخطط من مون وليه اصلا، فجو بيروح يندم عشان هو شيطان في الجحيم، واللي بتشوفه بتهدده، وبيروح يرمي لها بتعطيل قوتها وبيجري على طول وعاوز جثتها اوهان، بس ميجا بتروح له وبتقرر تساعده بالفعل، وجو بيفرح منها، وجو بتأسف ليها وعارفة كل حاجة عنه بما انه شيطان، بس بيعرفها في انها في خطر وبتروح جري. فقام بيوصل وبيلاقي مون وبيعرفوا انه شيطان، وبيقرر يسيب نفسه عشان يضربه، ولما بيكون هيموته بيمسكه وسط مكان راح جري، ومون بيفضل يضرب في هان كتير وبيجي يخلص عليا بتيجي وبتطيره على طول وبتروح تضرب فيه كتير، وبيقرروا ينهوا عداوتهم، وقرر يقتل هان عشان يشوفها، وبيحاربوا بعض، وبتكون كان غالية جثتيتا متغلبة عليه بشكل كبير وبتيجي تخلص عليه، بيعمل سحره عليها عشان تضيع في الكوابيس اصلا، وبتتخيل هان قدامها وعاوزها تموت وبيحاربها وهي مصدومه منه، وبيجي يقتلها يا بتمنعها وهي بتتجرح، وهان بيفوقها وهي بتتضرب اصلا، بس بتروح تضربه وبتاخد رمحه وبتقتله للجحيم على طول. فبتروح تطمن على هان وبتحضنه وبتعرفه انه يثق فيها علشان هي تحميه وهو تعبان كده وفرحانين، بس مايمون بيفوق وبيجي يقتلها، هان بياخد الضربة بدلها وبتتصدم جدا، والجزء بيخلص على هنا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.